اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وعليك الثناء كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله وبياكم في هذه الليلة الثالثة من ليالي هذه الخيمة الدعوية المباركة. حياكم الله يوم أن اجتمعتم لله عز وجل. جمعنا هدف واحد، هو البحث عن مرضاة ربنا تبارك وتعالى. لم نجتمع على أنساب بيننا ولا على أموال نتعاطاها، وإنما اجتمعنا على حد قول القائل: إن يبلو مصطنع الإخاء فإننا نغدو ونسري في إخاء تالد، أو يختلف ماء الوصال فماؤنا عذب تحدر من غمام واحد، أو يفترق نسب يؤلف بيننا دين أقمناه مقام الوالد. باسمكم جميعا أيها الأحبة نرحب بفضيلة الشيخ خالد الخليوي الذي سوف يحدثنا في هذه الساعة المباركة حديثا بعنوان خواطر إيمانية. أسأل الله جل وعلا أن يفتح عليه وأن يجري الخير على لسانه، فليتفضل مشكورا مأجورا. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحبكم يا أهل أبها، أحبكم يا أهل الخميس، عدد معي وين صاحبي راح، أحبكم يا أهل النماص، أحبكم يا أهل سراك عبيدة وظهران الجنوب وأحد رفيدة واثنين رفيدة وثلاث رفيدة، وأحبكم يا أهل بالأسمر وبالقرن وبالأحمر. إيش باقي؟ رجال المع وحق أصحاب تهامة أحبهم. أحب المنطقة الجنوبية كلها، أحب أهلها، أحب الأخيار منها، أحب المبدعين منها، أحب الصالحين منها، أحب الصادقين، أحب الأتقياء، أحب العادلين، أحب أصحاب الخلق من هذه المنطقة الرائعة. وأسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق والسداد، وأن يجري الله سبحانه وتعالى الخير على هذا الأمير المحبوب، أعني فيصل ابن خالد، وأن يؤلف بينكم وبينه، وأن ييسر الأمور لكم، وأن يرزقنا بفضله الغيث النافع، الغيث المبارك، هو ولي ذلك والقادر عليه. أشكر الإخوة جميعا على هذا الجهد الرائع، على هذه الاستضافة، على هذا التنوع، على هذه اللجان، على جهدها وبذلها وعطائها. وأذكرهم بشكر الله لهم. من أعظم ما يثلج صدرك ويريح فؤادك ويسر خاطرك أن تتذكر أن أي عمل تعمله في رضا الله فإن الله يشكره لك. ولذلك من أسماء الله سبحانه وتعالى الغفور والغفار والرحمن والرحيم. ومن أسماء الله عز وجل الشاكر، إيش يا أحبابي؟ والشكور. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. وفي الآية التي نقرأها أول ما نبدأ في السعي: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. فإن الله سبحانه وتعالى شاكر لهم وعليم بأعمالهم. المقدمة الثالثة، سأعطيكم مجموعة من الخواطر الإيمانية، وعسى الله عز وجل أن يبارك فيها للجميع. وفي نهاية المطاف سأسأل بعض الأسئلة، وقد طلبت من الإخوان أن يهيئوا مجموعة من الجوائز، لكن هناك سؤالا واحدا
ستكون الجائزة عليه مني أنا، وسيكون هذا السؤال للجميع، للرجال وللنساء، وسنستقبل الإجابة في نفس اللحظة على جوال أحد الإخوة المشرفين. فأول إجابة صحيحة للسؤال سنعطي صاحبها الجائزة. أرجو من الإخوة المشرفين أن يحضروا الجوائز عندي إن كان هناك مجموعة من الجوائز. أرجو من الإخوة المشرفين أن يحضروا الجوائز عندي هنا، لأني لا أطمئن إلا والجوائز بجواري. الخاطرة الأولى، تذكرون قول الله سبحانه وتعالى في سورة فاطر: يا أيها الناس، من يكمل؟ يا أيها الناس، من يكمل يا أحبابي؟ أنتم الفقراء إلى الله. لاحظوا الآية: يا أيها الناس، كل الناس، مسلمهم وكافرهم، صغيرهم وكبيرهم، تاجرهم الذي يملك المليارات وفقيرهم الذي لا يملك إلا ريالا واحدا أو 1000 واحدا، مريضهم وصحيحهم، أسودهم وأبيضهم، كلهم فقراء إلى الله سبحانه وتعالى. وهذه من أعظم الحقائق الكبرى الموجودة في القرآن. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. من فقه هذه الآية لا يمكن أن يدخل الكبر إلى قلبه، بل سيكون في قلبه التواضع الذي يثمر لنا الجانب في التعامل مع أحبابه وأصحابه. المتكبر من الرجال ومن النساء لم يفقه هذه الحقيقة الكبرى. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. لماذا نحن الفقراء إلى الله عز وجل؟ لأننا ضعفاء مساكين محتاجون إلى الله دائما وأبدا. ولذلك في سورة النساء الله عز وجل يقول سبحانه وتعالى: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. خلق الإنسان ضعيفا. أتدرون أيها الأحباب التفاوت فيما بيننا نحن؟ أنا قوي بالنسبة لك وأنت غني بالنسبة لي، لكن أنا وأنت والثالث والرابع كلنا فقراء إلى الله سبحانه وتعالى. يظن الظان أن المحتاج إلى الله هو المريض، أما الصحيح فغير محتاج إلى الله. حاجة المريض إلى الله بقدر حاجة الصحيح إلى الله، وحاجة الفقير إلى الله بقدر حاجة الغني إلى الله سبحانه وتعالى. ولذلك إذا كنتم تذكرون النبي صلى الله عليه وسلم كانت دعوته دقيقة: ولا تكلني إلى نفسي ساعة، ساعتين، يوم، يومين، طرفة عين، ولا أقل من ذلك. لأنه لو وكل الله عز وجل الإنسان إلى نفسه يهلك مباشرة. أسألكم، التاجر الذي عنده 10 مليارات دولار وليست ريالا، من الذي يحرك الدورة الدموية في قلبه؟ الله أم أمواله؟ الله أم حكومته ودولته؟ الله أم عبقريته وذكاؤه؟ الله سبحانه وتعالى. من هو الذي يجري جهازه التنفسي في داخله؟ هو الله سبحانه وتعالى. من هو الذي يقوم بعملية المعدة والبنكرياس والكبد والكلى؟ هو الله سبحانه وتعالى. حتى يعرف الإنسان أن ما يملكه من الدنيا إنما هو نعمة من الله عز وجل، لكن لا يستطيع من خلالها أن يستغني عن الله. ولذلك يصاب الإنسان بمقتل إذا شعر بأنه يمكن أن يستغني عن الله. وقد قال الله عز وجل: كلا إن الإنسان ليطغى. متى؟ أن رآه استغنى. إذا شعر الإنسان أنا الآن عندي جاه وسلطان ومعارف وعلاقات إنسانية، أنا آمر وأنهى، أنا فقط آمر وينفذ لي، وأنهى وينتهى عما نهيت عنه، أنا عندي أموال أستطيع أن أملك كل شيء، ومع ذلك نقول مع أموالك أنت فقير إلى ربك. وقد قيل في الحكمة: إن الأموال تشتري لك الدواء لكن ما تشتري لك العافية. إن الأموال تشتري لك الطعام لكن ما تشتري لك بركة الطعام. إن الأموال تشتري لك السرير لكن ما تشتري لك النوم. رأيتم بعض العمال الذين رواتبهم
لا تزيد عن 300 ريال، وتمكث الشركات أحيانا ظلما وعدوانا 6 أشهر لا يعطونه راتبه، بمجرد أن يضع خده على يده بجوار البيت على الرصيف ما هي إلا دقائق حتى يغط في نوم عميق. وذاك الذي سريره ب100,000، في سرير ب100,000 فيه ولا مبالغ هذا الكلام؟ مررت على محل لبيع الأسرة فرأيت سرير صحيح شكله يعني ليس مستطيلا كبقية الأسرة، مدور وعليه غطاء كالقوقعة، فرأيت السرير ب9,000. قلت يا الله، ب9,000 سرير ب9,000. فقلت لصاحب المحل، هذا في الرياض، قلت 9,000 قبل التخفيض ولا بعد التخفيض؟ قال أنت أخطأت في قراءة الرقم ب90,000. قلت يا الله، سرير ب90,000؟ والله العظيم سيشتري بالمال هذا السرير، لكن لن يشتري النوم. لن ينام إلا صاحب الضمير الطاهر والقلب النقي والنفس الصافية الذي ليس للناس حقوق على ظهره. ولذلك قيل في الحكمة الرائعة الجميلة التي تنطبق علينا: أفضل أنواع الرجيم. إيش الرجيم؟ تخفيف الوزن. أفضل أنواع تخفيف الوزن يا أيها البدناء، يا أيها السمينون، أفضل أنواع الرجيم التوقف عن أكل لحوم الناس، التوقف عن أكل حقوق الناس. هذا أفضل أنواع تخفيف الوزن، هذا أفضل أنواع الحمية. والله ما يضرك كثيرا أن يكون وزنك 200 كيلو لكنك خفيف من حقوق الناس، ما تغتابهم، ما تنم عليهم، ما تكذب عليهم، ما تفتري عليهم، ما تسخر بهم. ويضرك أن يكون وزنك جميلا وقدك رائعا لكنك محمل بحقوق الناس. هذا شتمت عرضه، وهذا أخذت ماله، وهذا كذبت عليه، وهذا افتريت عليه. وقد قال صلى الله عليه وسلم في الحديث: ما تعدون المفلس فيكم؟ قالوا: المفلس فينا من لا دينار له ولا درهم. ونحن يا أحبابي هنا في أبها من هو المفلس عندنا؟ المفلس اللي ما عنده فلوس، المفلس اللي ما عنده بيت، المفلس اللي ما عنده راتب عالي. والله العظيم ليس هذا هو المفلس في ميزان الله عز وجل. المفلس في ميزان الله عز وجل من يأتي يوم القيامة بحسنات كأمثال الجبال، لكنه يأتي وقد سرق من هذا وأخذ من هذا وهتك ستر هذا وأراق مال هذا، فيأخذ هذا من سيئاته وهذا من حسناته، يأخذ هذا من حسناته حتى إذا فنيت حسناته وأعطوه من سيئاتهم ثم يكب على وجهه في النار. إذن أنت محتاج إلى الله سبحانه وتعالى دائما وأبدا، فالجأ إليه واطرق بابه وأبشر منه بالخير العظيم. ما صدق أحد مع الله إلا صدق الله معه، يقينا يا أيها الأحباب، لا شك فيه ولا تردد فيه. ما صدق أحد مع الله إلا ووجد من الله عز وجل الخير الذي لا يخطر له على بال. فإياك أن تتكبر على ربك سبحانه وتعالى وعلى شرعه وعلى دينه. الخاطرة الثانية، سؤال: من أسماء الله عز وجل الغفور والغفار. أتدرون يا أيها الأحباب ما الفرق بين الغفور والغفار؟ هذا الحديث نتوجه به إلى المذنب. ومن هو المذنب في هذا الجامع؟ من هو المذنب؟ كلنا. لو قال واحد أنا لم أذنب قط، نقول والله لم تصدق في كلامك هذا ولم تصب في كلامك هذا، بل كلنا صاحب ذنب وذو خطأ. الفرق بين الغفور والغفار أن الغفور هو الذي يغفر ذنبك مهما عظم. هو ما عنده ذنوب كثيرة لكن عنده ذنوب عظيمة: عقوق للوالدين، ارتكاب لمحرم السحر، زنا، شرب الخمر، الذنوب العظيمة. ما عنده أخطاء تتكرر كل يوم، لكن في العطلة الصيفية يسافر للزنا ويسافر لشرب الخمر ويعق والديه ويخالف أمرهما
ولا يدخل السرور على قلوبهما بل يدخل الحزن على قلوبهما، ولا يهمه أن تبكي أمه لكن يهمه كثيرا أن تبكي زوجته، يهمه كثيرا أن يبكي صديقه، فلا يطمئن له بال ولا ترتاح له نفس حتى يرقع دمع زوجته أو دمع صديقه. أما أمه فلتبكي في الليل وفي النهار فقد تعودت منها البكاء. يا ويله من الله سبحانه وتعالى وهو يعامل أمه بهذه الصورة. ومع ذلك نقول ربك سبحانه وتعالى غفور. وما معنى غفور؟ أنه يغفر ذنبك مهما عظم، مهما عظم. المهم أن تأتي إليه وتستسمحه وتطلب منه الغفران والعفو حتى يغفر لك. وما معنى الغفار؟ هو الذي يغفر ذنبك مهما كثر، حتى لا يأتي أحد ويقول أنا لا أظن أن الله سيغفر لي. لماذا؟ قال أنا كررت الذنب 100 مرة 1000 مرة. يمكن أن يغفر الله لمن أذنب، لمن سرق مرة واحدة قبل 20 سنة و30 سنة. أنا إلى يومك هذا وفي هذه المحاضرة وأنا ما زلت أذنب، أو يغفر الله لي؟ ماذا نقول له؟ نقول إي والله إذا صدقت مع الله غفر الله لك، فالله غفار، ولن ينقطع الله من مغفرته ورحمته لك حتى تنقطع أنت من الفرار إليه والمجيء إليه وطرق بابه. فانتبه لهذا الأمر. نقول هذا الكلام لكل أحد مذنب قد نزغ الشيطان في قلبه ويأسه من رحمة الله سبحانه وتعالى. الخاطرة الثالثة حقيقة التوبة. حقيقة التوبة، أنا لا أتكلم عن التوبة، أتكلم عن حقيقة التوبة. يا إخواني، يا أهل أبها، يا أهل الجنوب، الأصل في كلمة التوبة تعني إيش؟ ما هو؟ الإقلاع والرجوع. تاب أي رجع، مثل ثاب يعني رجع، فتاب إلى الله يعني رجع إلى الله سبحانه وتعالى، عرف حق الله، طلب من الله السماح والعفو والمغفرة والتوفيق فيما بقي من حياته. هذه مع تعريف التوبة في الأصل. لكن هل التوبة تعني، وأنا أقولها بكل صراحة، التوبة هي أن أربي اللحية بعد أن كنت حالقا لها وانتهت التوبة؟ هل هذه التوبة؟ هذا جزء يسير من التوبة. هل التوبة أن ثوبي كان طويلا فتبت إلى الله قصرت الثوب وانتهى أمر التوبة؟ هل هذه التوبة؟ هذا جزء يسير من التوبة، جزء مهم من التوبة، لكن ليس هو التوبة. التوبة أن تصوغ نفسك صياغة جديدة على ما يحبه الله ويرضاه منك. إذن التوبة أن تبر بوالديك بعد أن كنت عاقا لهما. التوبة أن تعيد البسمة على وجهك بعد أن كنت مقطبا ولا يعرفك أهلك من سنة وسنتين مبتسما، حتى يستغربون أحيانا. أتصدق تحكي البنت لأختها أو تصدقين أني رأيت اليوم أبي مبتسما؟ ما يعرفون الابتسامة على وجه أبيهم. فمن التوبة أن تبتسم. وأعظم التائبين من هو؟ النبي صلى الله عليه وسلم. وأصدق المبتسمين من هو؟ النبي صلى الله عليه وسلم. التوبة أن تمد يدك بالعطاء للمحتاجين من أقاربك من أهلك وحتى من الأبعدين بعد أن كنت ممسكا بالمال بخيلا. والله يمقت البخل والبخلاء، يمقت البخل والبخلاء. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء. سألتني فتاة في مرة من المرات وقالت تقدم لي رجل شاب مصلي لكنه مشهور بإيش؟ بالبخل، مشهور بالبخل، هل أقبله أو لا أقبله؟ الحقيقة ترددت في بداية الأمر، ثم لما تأملت وسألت بعض أهل العلم كانت إجابتي واضحة: اقبليه أو لا تقبليه؟ لا تقبليه. العيش مع البخيل صعب، صعب العيش مع البخيل، صعب العيش مع الإنسان الممسك الذي يكنز. ولذلك قيل في الحكمة: عجبا لأمر البخيل يعيش في الدنيا عيش الفقراء ويحاسب يوم القيامة محاسبة الأغنياء. نعم، أو تجمع وفقط؟ لا، ستحاسب يوم القيامة على هذه الأموال. إذن حقيقة التوبة
أوسع من أن تربي لحية أو أن تقصر ثوبا. التوبة أن تكون أمينا في عملك، التوبة أن تكون صادقا في تعاملك، التوبة أن تكون مؤدبا في تعاملك، التوبة أن تكون بارا بوالديك، التوبة أن تكون محسنا لجارك. هذه هي التوبة الحقيقية، أن تسير على ما يحبه الله ويرضاه من القول والفعل والعمل مع نفسك ومع الآخرين. وكذلك نقول للمرأة ليست التوبة أن تضع الحجاب وانتهت القضية، لا، عليك أن تحسني من أخلاقك، أن تغيري من فكرك، أن تبدلي من تصوراتك، أن يختلف همك. كان همك في السابق أن تقتني شريطا للمطربة الفلانية، أما الآن أصبح همك مختلفا، أن تكوني مع عائشة وفاطمة وحفصة وزينب وخديجة رضي الله تعالى عنهن، أن ييسر الله لك أن تجتمعي مع أمك وأبيك وأجدادك وجداتك مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم. وقولوا مثل ذلك للشاب. ليست التوبة أن تربي لحيتك فقط، التوبة أن ترجع إلى والدك فتبر به، وأن تلتفت إليه، وأن تعيد إليه البسمة بعدما جعلت عينيه تدمعان، وأن يختلف همك. بدلا من أن كان همك أن تكون لاعبا مشهورا مطربا يشار إليه بالبنان تحيي الحفلات، أصبحت نعم تحيي الحفلات لكن ليس بالغناء، ليس بالطرب، تحيي الحفلات بذكر الله سبحانه وتعالى، أو بالكلمة الهادفة، أو باللهو المباح، أو بالفكرة الجميلة والاقتراح الرائع. كم خاطرة ذكرنا؟ كم خاطرة؟ 3 خواطر. الخاطرة الرابعة، سأعطيكم شيئا مختصرا جربته وذقت طعمه، وربما كثير منكم جربه وذاق طعمه، فأكدوا لي هذا الكلام أو صححوا ما أقوله. إن من أسرع ما يسكب السعادة في قلبك أن تحسن إلى الآخرين. طاعة الله عز وجل تكسب السعادة، لكن أحيانا تتأخر السعادة فما تنسكب مباشرة. أسرع عمل وجدته أو من أسرع الأعمال التي وجدتها تكسب السعادة في قلبك، أحسن إلى الآخرين. أحسن إلى الآخرين بماذا؟ بعفوك إن كانوا مخطئين في حقك. أحسن إلى الآخرين بمالك. طيب أسألكم، لو جاء أحد وقال أنا لا أستطيع أن أحسن إلى الآخرين بمالي، لماذا؟ قال أنا راتبي 3000، عسى أن تكفيني حتى أحسن إلى الآخرين. نقول إجابة صحيحة أو خاطئة؟ خاطئة. لماذا؟ لأنه تصور أن الإحسان إلى الآخرين لا بد أن يكون ب10,000 فصاعدا. لا، يمكن أن تحسن إلى الآخرين ب10 ريالات. ذهبت إلى ما يسمى بالمجلبة واشتريت لك ولأولادك كرتون برتقال، كرتون تفاح، ما أجمل أن تجعل في كيس شيئا من البرتقال وشيئا من التفاح وتهديه جارك. هذا نوع من الإحسان. والله العظيم بمجرد أن تقدمه لجارك ويخرج جارك من قلبه دعوة جزاك الله خيرا، أثابك الله، أسعدك الله، طابت أيامك، جاد الله عليك يا أبو فلان، سبحان الله تشعر بالسعادة مع أنها حبات برتقال. بل النبي صلى الله عليه وسلم قال ما هو أقل من ذلك: اتقوا النار ولو ب1,000,000 تمرة، 1000 تمرة، 10 تمرات، تمرة واحدة، بشق تمرة، بشق تمرة. لذلك باب الإحسان ما يستطيع أن يقوم أحد ويقول أنا لا أستطيع أن أحسن إلى الآخرين لأني لا أملك شيئا. نقول تملك ولو شق تمرة، وليس عندنا من لم يملك شق تمرة. فأحسن إلى الآخرين، ولا تنسى أن الإحسان إلى الآخرين يجب أن يكون للأقربين ثم للأبعدين، أو لنقل بأسلوب آخر للأقربين والأبعدين. فبعض الناس إحسانه كما يقولون كالنخلة العوجاء، منبتها في بيتي لكن العذق والتمر في بيتي جاري، هم يستفيدون من هذا التمر أما منبتها في بيتي. فبعض الناس هكذا، خيره أدبه شفاعته إحسانه بذله عطاؤه صبره للأبعدين، أما الأقربين ليس بنافع. فنقول جزاك الله خيرا على نفع الناس أجمع، لكن ابدأ بالأقربين، والأقربون أولى بالمعروف. وقد ورد في الحديث ابدأ بمن تعول. أحسن إلى الناس، أحسن إلى الناس تسعد، أحسن إلى الناس تسر، أحسن إلى الناس تصفو نفسك. أنت تشعر بضيق
وكلنا في هذه الأيام لا نخلو من ضيق، نشعر بوحشة، نشعر بوساوس تخترق قلوبنا. هذا يخاف من المرض، هذا يخاف من الموت، من 10 سنوات وهو يخاف من الموت ولم يمت، لكنها وساوس الشيطان. ومن 10 سنوات يخاف من المرض الذي أصيب به أحد أقاربه ولم يصب، لكنها وساوس الشيطان. أحسن إلى الآخرين يرزقك الله عز وجل السعادة في قلبك. والله سبحانه وتعالى وعد وقال: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ وهنا أسألكم، ذكر الله عز وجل الإحسان في هذه الآية كم مرة؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان كم مرة ذكرها؟ كم مرة؟ هل جزاء الإحسان هذه الأولى إلا الإحسان الثانية. هل فاعل الإحسان في كلا الكلمتين واحد؟ لا. من فاعل الإحسان الأول؟ الإنسان. هل جزاء الإحسان، هل جزاء ما تقدمه أنت أيها العبد إلا الإحسان؟ الإحسان من من؟ من الله سبحانه وتعالى. وفرق بين إحسانك إلى المخلوق وإحسان الخالق إليك، فرق بين عطائك للمخلوق وعطاء الخالق لك. هل حصل يا أخواني أنه مر عليكم في يوم من الأيام رجل كبير في السن راكب سيارته ومعه أولاده وعليه آثار التعب، ثم أوقفك عند الإشارة أو في الحارة وقال لك: ما تعرف أين الطريق الفلاني، أو أين بيت فلان، أو أين المستشفى الفلاني، وواضح من عباراته ومن العرق المتصبب على جبينه كالعرق المتصبب على جبينه من هذه الأنوار، واضح أنه من نصف ساعة وساعة يبحث عن هذا المستشفى، يبحث عن هذا الطريق، يبحث عن هذا البيت، فما وجده. ومن نعمة الله عليك أن كنت تعرف هذا المكان الذي يريده فوصفت له، أو كنت وعندك وقت ستحسن إليه تمام الإحسان فقلت له: ماذا؟ اتبعني، خليك وراي، الله أكبر، سيسعد هذا الإنسان حتى أوصلته إلى المكان، هذا المستشفى الذي تريد، هذا بيت فلان ابن فلان القحطاني أو الشهراني أو الشمراني أو القرني أو الأسمري أو الأحمري أو عسيري أو الشهري، هذا بيتهم، هذا بيت محمد ابن فلان ابن فلاني. نعم. ماذا يفعل لك؟ الله يجزيك الخير، طالعة من أعماق القلب. أنت ألا تشعر بسعادة في مسألة ما استغرقت 5 دقائق منك؟ تشعر بسعادة أنك أوصلتهم إلى هذا البيت، أنت دللته على مراده وهدفه في طريق دنيوي، فما بالك بمن يدل أحدا على طريق أخروي؟ هذا كان تائه عن مراده في الدنيا، فما بالكم وهناك كثير تائهون عن الله عز وجل لا يعرفون الطريق إليه، فدللته عليه، لا شك أنه سيكون هناك سعادة في قلبك. لذلك أقول لكم: أحسنوا دائما وأبدا. وما زلت أقترح على إخواني وأنا ألقي المحاضرات والندوات سواء في الإذاعة أو في اللقاءات الحية أو في البرامج التلفزيونية، أن يكون عند كل واحد منكم في البيت في الصالة لا في غرفة النوم صندوق للتبرعات، ليس مرتبطا بمؤسسة ولا بشركة ولا بأفراد ولا بلجان ولا بجماعات، صندوق خاص بي. في كل صباح أخرج ولو نصف ريال، ولو ريالا واحدا أضعه في الصندوق. لماذا كل صباح؟ لماذا ما قلت كل عصر ولا كل ظهر ولا كل مغرب؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا وملكان ينزلان فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. ريال واحد في كل يوم أكسب دعوة هذا الملك، يعني في نهاية الشهر كم سأدفع من راتبي؟ كم؟ 30 ريالا. وأكسب دعوة الملك كل صباح: اللهم أعط منفقا خلفا. وما خلف الله عز وجل أن يأتي بدل الريال 10 ريالات، ليس شرطا، بل ربما يكون خلف الله لك أن يعطيك صحة، أن يرزقك بزوجة صالحة، أن يجعل أولادك مطيعين لربهم عز وجل، أن يجعل أولادك وقد بيضوا وجهك في الدنيا وهو امتداد لتبييض وجهك يوم القيامة فيصبحون شفعاء لك، أن يوفقك الله للعمل المناسب، أن يرزقك الله القناعة. خلف الله عز وجل أوسع من أن يكون شيئا ماديا.
الخاطرة الأخيرة، هذا عنوان كتاب قرأته وأنصحكم بقراءته لأستاذ أظن اسمه محمد ميرزا رحمه الله تعالى، أظنه متوفى، كأني سمعت أنه متوفى. اسم الكتاب هذه أخلاقنا. يقصد من هذه أخلاقنا؟ نحن أهل الإسلام أهل الإيمان، هذه الأخلاق التي يجب أن نكون عليها. أسألكم هذا السؤال وأقول: هل الأخلاق من الدين أو الأخلاق خارجة عن الدين؟ من الدين. ما الدليل على ذلك؟ الدليل على ذلك أعظم من دان لله عز وجل وعبده النبي صلى الله عليه وسلم، والله يقول عنه: وإنك لعلى خلق عظيم. وفي الحديث الآخر حديث عائشة، تسأل عائشة: كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم؟ فتقول: كان خلقه القرآن. والقرآن هو ديننا، هو مصدر عزتنا، هو النور الذي نستنير به في هذه الحياة حتى نصل إلى بر الأمان في الدنيا وفي الآخرة. إذن الأخلاق ركن ركين من هذا الدين، لكن نحن نخطئ، ونحن متهمون في هذه البلاد بالحرص على الدين والتقصير في الأخلاق. التقصير في الأخلاق، عندنا أخلاق مشينة يجب أن نضع أيدينا على الجرح ونقول: نعم، نحن نصلي فجزانا الله خيرا، نحن نصوم فجزانا الله خيرا، نحن ننفق ونزكي فجزانا الله خيرا، لكن أخلاقنا عسيرة أخلاقنا مع زوجاتنا، مع أولادنا، مع حتى دوابنا. الأخلاق تتمشى حتى مع الدواب. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم لما كان سائرا في سفر فغضب رجل على ناقته، فماذا قال؟ من يذكرنا؟ لعنك الله. غضب على الناقة: لعنك الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعها، اتركها في سبيل الله، لا يتبعنا ناقة ملعونة. ولما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حمارا كما في صحيح البخاري قد وسم على وجهه، غضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لعن الله واسمه. كيف ما يرحم هذا الحمار؟ يعني لأنه حمار، لأنه دابة يسم على الوجه، ليس هذا موطن الوسم. الوسم يكون في الظهر، في الفخذ، في مكان الإحساس فيه أقل، أما أن يسمه على الوجه فلا. فلعن النبي صلى الله عليه وسلم واسم الحيوان على وجهه. إذن نحتاج إلى أخلاقيات. من يذكرنا ببعض الأخلاقيات المرفوضة والمشاهدات الخاطئة اليومية التي نرتكبها؟ نحن نتكلم عن مجتمعنا، ما نتكلم عن مجتمع خارج المملكة أو نتكلم عن مجتمع في القمر، نتكلم عن مجتمعنا. ذكرونا ببعض الأخلاقيات التي يجب أن نبرزها حتى نعرف أنها ليست من أخلاق الإسلام ثم نحاول القضاء عليها. من يذكرنا؟ إيش يا شيخ؟ الغيبة والنميمة، عدم احترام حقوق الآخرين بالغيبة والنميمة. كذلك أخلاقيات. الآن أما حصل لكم كما حصل لي؟ يكون أمامك رجل في السيارة وأنت خلفه، ثم يفتح النافذة بعدما شرب مشروبة، ماذا يفعل؟ ارمي، ما همه الذي. هذا من أسوأ الأخلاق. وتجد إذا أذن المؤذن ماذا يفعل؟ يوقف السيارة ويصلي. الله عز وجل ما شرع الصلاة لأجل الصلاة وانتهت القضية. الله شرع الصلاة حتى تنير هذه الصلاة لك واقعك وتهذب من أخلاقك. الله شرع الصلاة حتى تغير من تعاملك. فما يمكن أن تصلي ثم ترمي وتؤذي الآخرين. الصلاة تنهاك عن إيذاء الآخرين، فيجب أن تكون فطنا لهذه المسألة. وكثير ما يرمي سيجارته، وبعضهم، وهذه تحصل عند الإشارة والناس كلهم ينظرون إليه. لاحظوا، وأمام الطبلون منديل مليء بالمناديل، ويفتح الباب ويتفل أمام الناس، وعنده كرتون مليء بالمناديل. أنا متأكد لأني رأيت من تفل والمنديل أمامه. سبحان الله، غير يعني لا مبالاة، ما همه الآخرين. كذلك من الأخلاق الخاطئة عندنا والتي ينهانا ديننا وصلاتنا وزكاتنا وصيامنا. نحن نصوم لأجل التعب فقط. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تتحسن أخلاقكم وتعاملكم. كم من الأزواج لا يعرف نداء زوجته إلا بيا إيش؟
أحيانا يا مرة ما يخالف مقبولة، يا هيش أنت، وأحيانا يا حيوانة، صح ولا لا؟ أحيانا يا غبية. بعض الأولاد يقول أنا كيف تريدون مني أن أستقيم؟ كيف تريدون مني أن أترك المخدرات والتدخين وأبي لا يعاملني إلا بيا حيوان ويا حمار ويا جحش ويا غبي، أنت ما تنفع. هذه من الأخلاقيات المشينة في تعامل الآباء مع أولادهم. وكذلك الأولاد يتعاملون أحيانا بأخلاقيات مشينة مع آبائهم، فلا ينادي أباه بأبي، إنما يناديه بالشايب أو يناديه بالشاكوش. أنا ما أدري ما معنى الشاكوش، هل بسبب أنه انحنى ظهره فأصبح مثل الشاكوش؟ هذا أبوك. الآن إبراهيم عليه السلام ينادي أباه الكافر بإيش؟ يا أبتي يا أبتي، ينادي أباه الكافر، وأنت تنادي أباك المسلم بمثل هذه العبارات حتى ولو أخطأ في حقك. حاولت الإصلاح بين رجل وزوجته، ولن أخبركم بالدولة. اتصل علي الرجل الأول وقال زوجتي ما تسمع لي ولا تطيعني ولا كذا، ثم اتصلت علي زوجته، ولن أخبركم باسم إيش؟ الدولة. فقالت لي أنا أخبرك بالحقيقة، ولذلك فعلا في الحكم عليك أن تسمع من الاثنين، لا تسمع من واحد. سبحان الله، إذا سمعت من الطرف الأول تقول ما أظلم الطرف الثاني، وإذا سمعت من الطرفين اعتدلت لك القضية. فقالت أنا أخبرك بالقصة، هو يوم من الأيام ناداني، والله العظيم ما سمعته، ناداني باسمي، قال يا فلانة، ما سمعته. ثم بعد ذلك غضب علي ورفع الصوت وقال يا حيوانة. تقول الحقيقة لما قال يا حيوانة إيش؟ سمعته، لكن لما قال يا حيوانة وسمعته ما أرد عليه. فجاء إلي قال أنت ما تسمعيني، أنا أناديك. تقول فقلت له صحيح أن تنادي، لكن أن تنادي بحيوانة وأنا مو اسم الحيوانة، أنا اسمي فلانة، أنت تدري مكتوب في العقد أنت تزوجت فلانة، ما تزوجت حيوانة. فيا ليته رجع واستغفر الله، قال لا ده اسم تاني ليك احفظيه، بس ما أنا مخبركم اسم الدولة، أرجوكم لا تحرجوني. قال هذا اسم تاني لك احفظيه، حناديك مرة كده ومرة كده. فالمفروض يعني فعلا كيف تريد من الطرف الثاني أن يعاملك بالمعاملة الحسن؟ ولذلك الحكمة ماذا تقول؟ التأدب من طرف واحد لا يدوم طويلا، لا بد أن يكون التأدب من الطرفين، من الأب مع ولده ومن الولد مع أبيه، من الزوج مع زوجته ومن الزوجة مع زوجها. بعض الأزواج متسلطون، والله متسلط، ما يعرف يعني بعدما أخذ يعني لب زوجته والأيام الجميلة الأولى والسنوات الجميلة الأولى من زوجته، أصبح يعني يقبح في وجهها ويضربها ولا يؤدي حقوقها، لا الحقوق الحسية ولا الحقوق المعنوية أبدا. متسلط سبحان الله، ولو تسلط عليه أحد لعرف قيمة هذا التعامل وخطورة هذا التعامل. لكن إذا خرج من البيت كأنه ينزع ثوب التسلط ويلبس ثوب الوداعة والرفق واللين. طيب أريد واحد من المشرفين يكون بجواري. تفضل يا شيخ تفضل. لا أصبر، ما في ميكروفون. ماذا تريد يا عم؟ الحمد لله تمت الأمور وزرتهم في البيت بس ما لن أذكر لكم اسم البلد، وقدموا لي كشري وكذا، بس ما نذكر لكم اسم البلد. أيوة لا أبشركم الحمد لله هم أقدع ناس الحمد لله. يا مرحبا حياك الله. طيب واحد من المشرفين يا أخواني، هل في أحد معنا من السودان؟ هل في أحد من السودان؟ ما في. هل في أحد معنا من مصر؟ من مصر مو معقولة، أتحداكم ما في أحد من مصر. لا لا غير المصورين. اتفضل يا حبيبي تفضل تفضل بسرعة. طيب معنا أحد من فلسطين؟ معنا أحد من فلسطين؟ من فلسطين من يرفع يده من فلسطين؟ هل معنا أحد من لا من السعودية؟ سأختار يقينا.
هل معنا أحد؟ تفضل. معنا أحد من من اليمن؟ الله، من اليمن. تفضل تعال يا أخي، بسرعة. حياكم الله. أهلا يا جماعة. دوري لي واحد من السودان، تكفون. السودان يعني نجرب. استرح. حياك الله، يا مرحبا، حياك الله. قرب الكرسي، تعال. قرب الكرسي. هذا الجوال اللي نرسل عليه السؤال الجواب، بس أريد أن يكون قريب الجوال حتى نقرأ الإجابات مباشرة. تعال من هنا يا أخي. حياك الله، يا مرحبا. حياك الله. استرح، الله يسلمك، يا مرحبا. طيب نسأل الأخ الأول، إيش اسمك؟ بلال محمد الشيمي. امسك الميكروفون معك. هو أخطأ في ذكر اسمه، مع أنه اسمه، هو أعرف باسمه ومع ذلك أخطأ. إيش قال؟ بلال محمد الشيبي. هو الصحيح بلال إيش؟ ابن. أبوك اسمه محمد؟ نعم. إذن ابن محمد. بلال بن محمد. تمام عليك. هذه التسمية الصحيحة للإنسان. ممتاز. بلال، اقترب. من أي مكان أنت في مصر؟ من القاهرة. ما شاء الله. كم عدد الجمهورية مصر العربية؟ 80 مليون. ما شاء الله. لو أحب واحد أنه يذهب إلى مصر، إيش المناطق الحلوة اللي إيش جوها يعني جميل وفيها أمطار؟ هل في منطقة عندكم في مصر فيها أمطار كثيرة في الصيف؟ لا ما. ولا أغلبها مزارع؟ لا، ما في أمطار. أيوة ما شاء الله. طيب الله يعينك وييسر أمرك. إيش أحسن منطقة في الخضرة والمياه يكون النيل مكانه يعني يعني هي القاهرة برضه. لا، القاهرة زحام. القاهرة يقولون في النهار 14 مليون. 30 مليون. أيوة، زحام شديد. 30 مليون في النهار. يا الله، لا إله إلا الله. طيب نسألك سؤال. في لعبة أنا بالعادة ألعبها مع بعض الشباب، هل تعرفها أو لا؟ نعد من 1 حتى 20، ومن يصل رقم 20 الأول هو الفائز. تعرفها؟ لا ما أعرف. طيب اعرف اللعبة. أعد أنا وياك من 1 حتى 20 بالتسلسل. أنا أقول 1 أو 1 2، أنت تكمل 3 أو 3 4. يعني أنا حر أقول رقم أو رقمين، وأنت حر تقول رقم أو رقمين حتى نصل رقم 20. من يكون رقم 20 من نصيبه هو الفائز. نبدأ؟ بسم الله. يلا أبدأ أو تبدأ؟ أتفضل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. من اللي فاز؟ عرفت اللعبة؟ إيه؟ نعيدها الحين من جديد. حلوة مصرية، من جديد. يلا ذا الحين نعيدها من جديد. بسم الله. يلا قرب يلا. تفضل شيخ. ابدأ أنت المرة هذه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. قول. 18 19 20. يا الله، كل شوية أفوز. عشان تعرفوا أهمية التقوى. أيوة نعيد مرة ثانية. يلا مرة ثالثة. يلا أنا ولا أنت؟ تفضل يا شيخ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 بسرعة 15 16 17. متفق مع اللعبة يا شيخ. والله ما اتفقت معاها. 18 19 والله قسما عظما ما اتفقت معاها. 18 19 20. طيب يلا نعطيك جايزة. أنت في أي سنة دراسية؟ رايح ثالث ثانوي. ما شاء الله. كيف معدلك؟ لا طيب الحمد لله. ممتاز. الله يوفقك ويسعدك في الدنيا وفي الآخرة. الله يجزاك خير. وإحنا عاوزينك إما شيخ ولا مهندس ولا ضابط ولا طبيب، المهم انفع أمتك الإسلامية في أي مجال من هذه المجالات بإذن الله. طيب هذه إيش يا أخواني الجوائز؟ يا أحد المشرفين اختار من الجوائز ما شئت. الله يوفقك يا رب. نلتفت لأخينا. حياك الله. اسمك يا طيب؟ عبد الله بن علوي عوض العولقي. يا مرحبا. أنت من أي مكان في اليمن؟ من شبوة. يعني بعيدة عن صنعاء هذه؟ نعم بعيدة. كم عدد الشعب اليمني؟ 20 مليون. وكم عدد 20 مليون؟ 20 مليون ها؟ نعم. ما شاء الله. طيب أنت تستخدم قات؟ لا والله.
تمام عليك. الله يوفقك يا ولدي، الله يسعدك في الدنيا وفي الآخرة. ما هو كويس، ما هو كويس. خلاص تمام عليك. طيب كم عمرك أنت؟ عمري 16 سنة. إلى حد إيش درست؟ الحين طالع ثالث ثانوي. نعم. ما شاء الله. وكيف معدلك؟ ممتاز. ما شاء الله ما شاء الله. أبعطيك سؤال سهل، اذكر لي 3 من حروف الجر. لا يا إيش؟ الباء ومن والميم. حروف الجر إيش يا جماعة؟ وعلى وإلى وإيش وفي. طيب ماذا تعمل حروف الجر؟ هذا السؤال الثاني. تدخل على الاسم تكسر ولا تفتح ولا تضم؟ تكسر. دخلت إلى المسرى بصوت واحد. المسرى ما أسمعكم. دخلت إلى المسرى. أيوة. صعدت على السطح. تيممت بالماء. غلط، بالتراب. الله يهديكم، سحبتكم سحبة طيبة. أنتم تحسبون قل إيه وتطلع صح. احنا في الرياض نتيمم بالتراب وليس بالماء، ولا يجوز أحد يتيمم بالماء. طيب نلعب من 1 حتى 20. عرفتها؟ يلا أبدأ ولا تبدأ؟ أبدأ أنت. أنا أبدأ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. يا أخي إيش القصة كذا؟ أنا أبغاه يفوز وأنا أفوز. سبحان الله، لا إله إلا الله. يلا نبدأ مرة ثانية. أنت ابدأ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. وإيش الخبر يا جماعة الخير؟ لا إله إلا الله. طيب أعطينا تحفظنا شيء يا أخي. أهل اليمن أصواتهم جميلة، أصواتهم جميلة. فهل عندك نشيدة؟ لا والله معي. سبحان الله. طيب اقرأ لنا آيات من كتاب الله، ولو سورة الفاتحة التي هي أعظم سورة في القرآن. سورة الفاتحة فقط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أيوة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أحسنت، بارك الله فيك. طيب تفضل يا حبيب، تفضل من هنا. تفضل اختر إما هذه أو هذه أو هذه أو واحدة من الأكياس. أنت اختر واحدة من الأكياس أو هذه على راحتك. الله يوفقك. الله يوفقك. طيب نبغى واحد مو من السعودية إلا من أبها. نبغى واحد من أبها. تفضل يا عم، الله يسلمك. تفضل. رفعت إصبعك. أيوة تفضل، الله يحفظك. في واحد من الخميس، نبغى واحد من الخميس. تفضل يا ولد، تفضل. ما شاء الله تبارك الله. يا رب. أهلا حياك الله. كيف حالك؟ عساك طيب. استرح من هنا، خلي الرجال الكبير عن يميني. الله يوفقك يجزيك يا مرحبا، حياك الله. قرب يا عم، الله يوفقك. اي الاسم؟ جبران بن سعيد. يا هلا والله، حياك الله يا شيخ جبران. الوالد موجود؟ ما شاء الله. والوالدة؟ سمع الربع، سمعهم. نعم الوالد أحيانا. الحمد لله. ما حضر الوالد معنا هنا؟ لا. ليتك والله. شفت ما شاء الله في كثير من ما في منطقة بعيدة. اي بعيدة. يلا الحمد لله. شيخ جبران، نعم. لو سألك واحد من الشباب وقال لك أنا والله ودي أقوم لصلاة الفجر ولا أقدر، وش الأشياء اللي تعيني؟ يذكر لي بعض الأشياء اللي تعيني للقيام لصلاة الفجر. أن ينوي على قيام صلاة الفجر. ممتاز والله. ذكر أهم نقطة قبل ما تركب الساعة وكذا، يكون عندك نية صادقة. زي ما عندك نية صادقة في القيام للعمل، يكون عندك نية صادقة للقيام لصلاة الفجر. هذه أول قضية، لأن الله عز وجل إذا رأى الصدق من قلبك أعانك ويسر لك، بل أصبحت متعة لك وسرور لك أن تصلي الفجر.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. جيد. وش بعد يساعد الواحد على القيام لصلاة الفجر؟ هذا يقوم يوضي. أحسنت. نعم. إذا أول ما يوقظه أهله يذكر الله عز وجل حتى تنحل العقدة الأولى. وجيد أنه ينام على وضوء وعلى طهارة، وجيد أنه كذلك يرتب الجوال أو الساعة على القيام لصلاة الفجر. يا شيخ جبران الله يوفقك ويسعدك، إيش اسم ولدك الكبير؟ سعيد. كم عمره الله يحفظه؟ 7 سنوات. الله يوفقه يا رب ويحفظه. بأي منطقة أنتم؟ شفتوا يا جماعة؟ جاء العصير أبشركم. شوف المزحة أحيانا تنفع. أيوة الحين في مزحة ثانية. يا الله لو العصير مع سندويتش كبدة كان يا سلام. الحين يجيك طالب. الله يوفقك. والله سندويتشك. أحسنت. الله يوفقك يا عم يبارك فيك. طيب أبسألك سؤال ثاني. لا إله إلا الله. أنت قريت؟ نعم. تمام عليك. سورة سماها النبي صلى الله عليه وسلم سورتان سماها النبي صلى الله عليه وسلم بالمعوذتين، إيش هما؟ سورة الفاتحة. لا المعوذتين. سورة الناس. أحسنت. سورة الفلك. وأحسنت سورة الفلق. بارك الله فيك. خذ لك جائزة الله يحفظك، وهذا العصير لك يا عم. اختر جائزة منها. ها؟ طيب أجل شوف أما هذه ما تصلح لك ذي. طيب شوف اللي بالأكياس هذه وشي. شوف شيء ينصلح لك من اللي بالأكياس. ها صلح لك شيء؟ جزاك الله خير. الله يوفقك يا شيخ جبران. أهلا. إيش اسمك يا طيب؟ أنس بن محمد من سفر الأسمري. ما شاء الله. أنت تقول لي من الخميس؟ أنت من بالأسمر على طريق الباحة صح ولا ساكن الخميس؟ قرب شوي بعد. أي سنة تدرس يا أنس؟ طالع الأولى متوسط. طبعا أنت اسمك أنس على من الصحابة؟ أنس بن مالك. أنس بن مالك. تمام عليك. طيب اذكر لي 4 أسماء من أسماء الله تبدأ بحرف القاف من أسماء الله. القدوس. القابض. القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. والقابض يعني بعضهم ذكر أن هذا من أسماء الله وبعضهم ذكر أنه ليس من أسماء الله. نعم. القاهر والقهار، وهو القاهر فوق عباده، والقدير والقادر. تمام عليك. أحسنت. طيب أبسألك سؤال ثاني. 5 و5 وزيهم مرتين كم الناتج؟ 5 و5 وزيهم مرتين كم الناتج؟ 45. تمام. أحسنت. طيب سؤال ثاني. سؤال آخر. اذكر لي 4 من الصحابة أسماءهم تبدأ بعبد الله. إذا ما عرفت أساعدك. قل لي ساعدني وساعدك. عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر. عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس. عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود. ممتاز. باقي واحد. تكفى يا أنس. باقي واحد. عبد الله بن حذافة. عبد الله بن حذافة السهمي. والله ممتاز ما شاء الله. الله يحفظه ويجعل قرة عين لوالديه. وأبشر بالخير إذا كبرت وفكرت أنك تزوج. أنت سمعتني؟ فكرت أنك تزوج اتصل علي. عرفت؟ اتصل علي عشان أدلك على بيت إن شاء الله يعجبك. اشهدوا يا جماعة. خلاص الجوال أعطيك جوالي إن شاء الله بعد شوي إن شاء الله تعالى. أعطيك جوالي اللي قد غيرته. لا يبشر بخير. اللي نجيب وما شاء الله بهذه الصورة يشترى. والله أنه يشترى الزوج الحين. إي والله. طيب سؤال رابع أو خامس. قرب لي شوي. أبلعب معك حق 10 ل20. يلا لعلي أفوز عليك بهذه. يلا أبدأ ولا تبدأ؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
إيش رأيك يا أنس؟ يلا أنت ابدأ المرة هذه لعلك تفوز إن شاء الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. فزت عليك. طيب أنس كيف تنشد؟ طيب سأعطيك جائزة إن شاء الله تعالى. تفضل يا أنس. يستاهل أنس، هذا جوال ما شاء الله. الله يوفقك يا رب ويسعدك في الدنيا وفي الآخرة. أبغى واحد من الشباب سواء هو يعني ينتدب نفسه أو أبوه يؤكد عليه، صوته حسن، ينشد لنا بعض الأناشيد الجميلة الرائعة. أنت منشد؟ تفضل تفضل. ما شاء الله ما شاء الله. هل الصوت يصل إلى الأخوات الإخوة المشرفين؟ تمام. سأعطيكم رقم الجوال الآن، سجلوه وجهزوا الرسالة بحيث أول ما تسمع السؤال تعرف الإجابة وأرسلها. أول رسالة تصل صحيحة لأنه ربما تصل إجابة غير صحيحة. وين صاحبنا؟ حياك الله، أهلا ومرحبا. تعال من هنا، أحب من هنا أنا. تعال من هنا. رقم الجوال 05 03 08 55 91. أعيد 05 03 08 55 91. بعد ما ننتهي من الأخ سأعطيكم السؤال. حياك الله. إيش اسمك؟ زياد محمد عارم. قرب هنا، أبغاك تطلع بالصورة تشوفك الوالدة والوالد. زياد محمد عارم. حياك الله يا زياد. أنت من أبها ولا من الخميس ولا من وين؟ لا من أبها. من أبها. حياك الله. أي سنة دراسية؟ طالع المتوسط. ما شاء الله. الله يوفقك يا رب ويسر أمرك. بدأت الرسائل تجي قبل السؤال. والله هذا ذكي مرة ما شاء الله عليه. طيب يلا، وش الأنشودة اللي بتنشد لنا؟ صرخة الأعظم في شباب الأمة. صرخة الأعظم في شباب الأمة. يلا توكلنا على الله. شباب الجيل للإسلام عودوا، فأنتم روحه وبكم يزود، وأنتم سر نهضته قديما، وأنتم فاجر الزاهي الجديد، يطل على الحياة هدى وعدلا وإنصافا فيبتسم الوجود، وتنطلق المشاعر من قلوب تداعبها الأماني والوجود، ويدفعها إلى العليا حنين وإيمان بنهضتها جديد. أحسنت ما شاء الله تبارك الله. أنشودة رائعة. شوف، إما هذا ولا اختر واحد من الأكياس. يلا الله يوفقك. في أحد منشد آخر نختم به؟ منشد من الشباب أصحاب. تفضل حياك الله يا زياد. الله يوفقك يا زياد. أي واحدة من الأكياس، ما أدري هي تتشابه ولا مختلفة. حياك الله. ما شاء الله. الرسائل لا تنقطع. عليكم السلام. حياك الله. أعطنا اسمك. إيش اسمك؟ محمد وليد مرداد. حياك الله. قرب يا وليد، يا محمد قصدي. يلا إيش الأنشودة اللي بتنشدها؟ نسيت؟ لأن أنت رفعت يدك من هناك أكيد محضر أنشودة. أبغى أنشودة قصيرة كذا حلوة. نبتدي باسمان نقول يا صلاة على الرسول، جينا والله يا كرام ننشد الفن بأصول، ننشد الفن بأصول. نبتدي باسمان نقول يا صلاة على الرسول، جينا والله يا كرام ننشد الفن بأصول، ننشد الفن بأصول. فننا كلمة جميلة، شعر والحان أصيلة، فننا يحمل رسالة كل معانيها نبيلة،
كل معانيها نبيلة، فننا كلمة جميلة، شعر والحان الأصيلة، فننا يحمل رسالة، كل معانيها نبيلة وكل معانيها نبيلة. نبتدي باسم ما نقول يا صلاة على الرسول، جينا والله يا كرام ننشد الفن بأصول، ننشد الفن بأصول. ما شاء الله، أحسنت، بارك الله فيك. خذ واحدة من هذه الأكياس، ناظر اللي تبغى، أي شيء اللي تبغى. وين صاحب الجوال هذا علشان يساعدني في فتح الرسائل بسرعة؟ من صاحب الجوال؟ المشرف صاحب الجوال يأتي عشان يساعدني في فتح الرسائل، لأنه حتى الآن كل من حققنا معهم اعترفوا. نعم، وين صاحب أيوة، ناده لأنه الآن وصل ما شاء الله 20 رسالة قبل السؤال، ما شاء الله. اسمعوا السؤال، سأعيده مرتين فقط. أول رسالة صحيحة ستكون جائزته هذه، يعني 3 جوائز. هذا الجهاز عبارة عن عصارة وخلاطة يمكن، وواحدة من الأكياس، و100 ريال و100 ريال. تمام. أما بالنسبة للعصارة والكيس فيأخذها معه. أما بالنسبة ل100 ريال فبعدما نصلي يعني ماذا يفعل بها؟ يعيدها، وإنما يفرح بها، يعني هذا المقصود. لأني والله يا جماعة الخير إني محتاج وعندي عمار وكذا. الله يوفقكم. خذ 100 ريال وبعد ما نطلع من الخيمة ترجعها. الله عليك إنك ترجعها. أيوة أحسنت. يهب فيها عصير. أحسنت. أي والله للجمهور. أيوة، بس في 100 ريال ثانية 100 يرجعها، ويهب اللي يبغى العصير اللي هو في الدنيا كلها، بس عشان تفتح معي هذا الرسائل. السؤال يقول: بسم الله. مدرس جاء للفصل والفصل مليان طلبة، فقال: السلام عليكم يا أيها 100 طالب. يا أيها 100 طالب. هو شافهم كثير يظنهم إيش؟ 100 طالب، وهم أقل من 100 طالب، ما هو 100 طالب. فقال واحد من الطلبة نجيب مثل أنس والبقية، قال: يا أستاذ عددنا الحقيقي لو زودت مثله الضعف وزودت النصف وزودت الربع وإنت نصبح 100، فكم عدد الطلبة؟ لا أقبل إلا برسالة. قال الطالب: أنت قلت يا أيها 100 طالب، إحنا ما إحنا 100 طالب، إحنا أقل بكثير من 100 طالب، لكن عددنا يا أستاذ الحقيقي لو زدت معه مثله ونصفه وربعه وإنت نصبح 100 طالب، كم عدد الطلبة؟ الآن أول رسالة تأتي فيها العدد أخبرنا. طبعا بالنسبة للإخوان أو بالنسبة للنساء اكتبي في الرسالة أم فلان أو فلانة وسنتصل عليك لنعطيك الجائزة. أو لأقول بأسلوب آخر: إذا جاء الرسالة من الرجال سنعطيه جائزة، وإذا جاءت الرسالة من النساء سنعطيه جائزة أخرى، حتى نعطي حقا للنساء. ف100 للرجال و100 للنساء، وجائزة للرجال وجائزة للنساء، بشرط أن 100 إيش فيها؟ بعد الصلاة. نعم. أول رسالة كم قال العدد؟ آخر كلام قلته 37. روح الرسالة اللي بعدها. لا، في رسالة قبلها جت: كيف حالك يا شيخ، وش أخبارك؟ يلا عطنا من الأعداد. أول عدد وصل كم؟ أول عدد وصل 36. وش اللي بعدها؟ أنت 36؟ طيب سنأتيك لحظة. هل العدد 36؟ نشوف الحين. يلا. بعد 36 وبعدها 24 37 16. هل صحيح 16؟ لا، 16 مع 16 32. 32 مع 6 ما يجي 199. شوفوا الرقم، ايش رأيكم بالرقم؟ صحيح؟
احنا قلنا العدد مع ضعفه، إذا 199 عدد الطلبة مع 199 فاقوا 100. واحد، العدد واحد. 60 كلها. عطنا الآن أول رقم جاءك. أعد مرة ثانية لأني أنا أعطي فرصة للنساء وفرصة للرجال. ارجع لا عطني أول رقم وصل من أول رقم وصل بعد كلمة أنا. عطنا إياه، خلنا نتصل عليه ذا. أيوة خلنا نتصل عليه. يمكن حرمة، ما هو ولد. اتصلت؟ أدق كيف الحين راحت هذه؟ أرجع لها. نفس أول رقم من هو؟ 36. عطني يلا، من بيرن عليه الجوال؟ السلام عليكم، كيف حالك؟ وينك أنت؟ ارفع يدك خلنا نشوفك. ما شاء الله أنت كتبت 36. طيب 36 و36 هو قال زينا كم؟ 72. اجمعوا معنا. 72 و18 النص كم يطلع؟ 90. والربع 99. والمدرس 100. مبروك حياك الله. تعال استلم الجائزة. طيب شوف واحد الثاني 36. الثاني 36 لعله إذا كان من الرجال ما في جائزة، إذا كان من النساء ثاني واحد أرسل لنا 36. ما شاء الله الله يوفقه ويسعده في الدنيا وفي الآخرة. معك فلوس؟ يا المشرفين أنقذوا المحاضرة، الله ينقذوا الشيخ، الله يوفقكم. هلا والله الله يسلمك يحفظك. يا مرحبا. تكفى اجلس هنا بالكرسي. ما في 36 ثاني 36 بعد الأخ. إن كان من النساء فبها ونعمت، من الرجال فلا. خلاص لا ترسلون الآن، انتهت الجوائز. عطني الجائزة دي. حياك الله. وش اسمك يا طيب؟ أخوكم بالله صالح بيه حشارة. حياك الله. الحين فكرت فيها ولا تعرفها قبل؟ لا والله أعطاني أبوي هذا اللغز قبل سنوات، قال عليه جائزة. سبحان الله. وحليناه وقال الجائزة أنكم تفكرون في هذه الأشياء. الوالد قال لكم الجائزة أنكم يعني فكرتوا. نعم جلسنا نتعب أنا الله يوفقه يا رب ويحفظه. موجود الوالد؟ لا توفى؟ لا حي نحمد الله. موجود يعني الله يحفظه ويوفقه يجزيه الخير. وش رايك تصير جائزتي مثل جائزة الوالد الرائعة؟ والله ان ابوك قدوة. لكن يا شيخ لا يلدغ المؤمن. صح ولا لا يا جماعة الخير؟ ماني صاير خير من ابوه. لكن لا يلدغ المؤمن من جحر مرض. هذا ابوك لدغك يعني. طيب تستاهل. هذه جائزة الأولى. وعطنا واحدة من الأكياس بالله. هذه جائزة حقه. 100 ريال ما شاء الله. 100 ريال من عندنا يا شيخ. لا ليست من عندكم. هذه 100 ريال الجائزة. تفضل 100 ريال يا أخي، الله يوفقك. تفضل. وداعا إلى أجل. الله أكبر. والله أني بفقدك يا حبيبة قلبي. الله يوفقك. لا والله أني أضحك مع الجمهور. شفني في الجهة الشرقية. الله يوفقك. الأخوان اللي جو معي تابعوا الرجال. والله 100 ريال ما هي سهلة. وش وهقني أنا؟ حسبنا ما مجاوبة ما شاء الله. عرف أول واحد. الله يوفقه يا رب، الله يوفقه. في أحد من النساء؟ لا 36. أرقام أخرى. خلاص لا خلاص الحين لا، حتى لو سمعوني الحين بيرسلون أنها 36. خلاص طيب. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، وبارك الله فيكم وأسعدكم الله. اطمعوا دائما في فضل الله عز وجل وأبشروا منه بالخير العظيم والوفير. طابت أيامكم وأسعدكم الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. شكر الله للشيخ على هذه الكلمات العطرات، وأسأل الله جل جلاله أن يبارك فيما قال، وأن يجعل في موازين حسناته لا فض فوك ولا على شان أوك. وأسأل الله أن يأجرك بخطاك إلى هذه الخيمة المباركة والسامعين، وشكر الله لكم.
السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية خيمة أبها السياحية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية